حط فلوس هون. هلا هاي العصارة بتعصر هاي البرتقال، يعني طازة على طول. وهي العصارة عم تعصر، هاي شوف عم تعصر، شوف عم تعصر هيك، عم تعصر، بتعصر بتعصر هي شوف. وبعدين بنزل عصير هون، وبعدين بتتسكر. شوف هي عم تصب العصير، هي بتخلص. يلا هاي العصير طازة، وهلا بتسكر كمان من فوق. يعني شوفكم أحسن من هيك. طيب بعدين هلا شوف، هلا بسكرها، شوف هاي بتسوي هيك، بتسكرها من فوق. خلاص سكرت، يلا اسحبيها، خلاص سكرت طازة. هاي تفضل، هاي اسحبي كمان، اسحبي كمان. ايوه ممتاز. هاي صار عندنا عصير طازة. يلا افتحيها، دخليها جوات. عصير طازة. يلا orange fresh. Fill here. Here. طيب خلاص دخليها. يلا اشربي. السلام عليكم. شو رأيك؟ زاكي؟ زاكي. احنا هون بالشرق. السلام عليكم. السلام عليكم.